Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc, Fadla Sion c'est-à-dire la correction de l'exercice pour les amortissements. Donc voilà, c'est un exercice proposé par un stagiaire, ok, de TSGE. Donc voilà. Donc, marqué comme là. Donc, une entreprise donc créée le 17 1998. Donc, possède les éléments suivants. Donc, matériel de bureau acquis le 17 donc 1998 pour 7200 dirhams. Mobilier de bureau donc acquis à 6000 dirhams donc à la même date. Ok. Le compte matériel outillage figure dans la balance avant l'inventaire du le 31/12/2002 pour la valeur d'IAL 142 500. Ok. Donc il comprend la machine X de production acquis à la date de la création de l'entreprise et pour la valeur d'IAL 30 000 dirhams, est une machine Y acquis le 1/3/2002 dont la valeur, ou bien dont la durée de vie probable est de 5 ans. Mais on a les informations concernant le cumul d'amortissement. Ok, donc on a le cumul d'amortissement avant l'inventaire du matériel outillage, on a le mobilier de bureau et le matériel de bureau. Ok, donc on va déterminer les taux d'amortissement. Bien. Donc تبع معايا مزيان الله يعطيكم الخير. دونك باش نجاوبوا على هذا السؤال هذا دونك خصنا نلقاو لو طو دامورتيسمون ديال موبيلي دو بيرو، خصنا نلقاو لو طو دامورتيسمون ديال لو ماتيريال دو بيرو، وخصني نلقى فوالا لو طو دامورتيسمون بوغ اسمو. واحد القضيه الاخوان الا ما عطاوكمش ما قالوش لكم ديغريسيف مع هذا دونك عطاوكم اكزرسيس سامبل بحال هذا اوتوماتيكمون الوغ دونك غادي نخدموا لو مود لينيير يعني لو مود constant. Ok, voilà. Donc, la détermination du taux d'amortissement. Donc, pour le matériel de bureau. Donc, le matériel de bureau. إمتى تشرت في 1/7/1998. Ok. Donc, la date d'inventaire. C'est la date avant l'inventaire ديال le 31/12/2002. Le cumul d'amortissement تاع la date هو 5040. بالنسبة لا valeur d'entrée هو 7200. بيان. دونك اول حاجه غادي نشوفوها الاخوان باش نجاوبوا على هذا التمرين هذا، خصنا هو الاول نعرفوا شنو هو الفرق ما بين لا بالونس افون لانفونتير اي لا بالونس ابري لانفونتير. لا بالونس افون لانفونتير يعني انا لو كونطابل دوز كاع دوك لي زيكريتور دانفونتير، يعني كو سوا ديال لاشا ديال الفونت ديال لاكيزيسيون يعني تو من غير لي فوالا لي زونجسترومون ليي les éléments d'inventaire. Je n'ai des éléments d'inventaire, on a les amortissements, les provisions et la régularisation. Ok, voilà. Bien. Donc كما كتشوفوا معايا دونك غادي نبدا من دونك عندي واحد الطابلو صغير في الحاله هكا. اوكي دونك كيشرح ليا دونك لي موا ديال هاد لا ماتيريال هادي، يعني من نهار فاش تشرات حتى النهار ديال لانفونتير، يعني فاش قال لنا النهار ديال لانفونتير يعني غادي نحسبوا حتى لو 31/12/2001. اوكي فوالا. دونك في 1998 شحال من شهر دوزات عندي؟ بيان سور دونك غادي ندير 13 ناقص 7 ديما او ديروا هذه القضيه هذه. اوكي 13 ناقص 7 ما تحسبوش بسميتو حيت تعطيكم لا فالور خاطئه. كنديروا 13 ناقص 7 داكشي اللي عندي هو اللي كنحط تما. الو 13 ناقص 7 تعطيني 6 غنحطها تما. بالنسبه لدوزيام اني دونك 12 شهر 12 شهر 12 شهر اكسيتيرا. غادي نجمع لو توتال هو 42 شهر. دابا غادي ندير العلاقه ديالي اللي هي le cumul d'amortissement est égal à la valeur d'entrée multipliée par le taux multiplié par n sur 2. Ok, n est la durée par les mots. Voilà. Donc غادي نعوض كل حاجه بلاصتها. دونك 5040 7200 لوطو 42 على 12 اوتوماتيكمون دونك كنحل المعادله ديالي كنلقى 20%. اللي عنده مشكل في المعادلات يقولها ليا ياك يقولها في الكومونتير باش ندير درس تري سامبل على المعادلات دونك كيفاش نحل هاد ليكواسيون. ونفس الحاجه بالنسبه للناس ديال دوزيام اني، الناس اللي عندهم مشكل في النظمات حيت عندكم في كونطابيليتي اناليتيك. اوكي لا ريبارتيسيون فوالا دي شارج انديريكت، يعني في الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت غتحتاجوا النظمه. الا بغيتوا عندكم مشكل في النظمه ولا في المعادله قولوها في الكومونتير وراني معكم ان شاء الله ما يكون على الخير. دونك بوغ لو موبيلي دو بيرو دونك نفس الحاجه دونك تشرات في لو 1/7/1998. لا دات دانفونتير
يعني avant l'inventaire bien sûr ديال 31/12/2002 le cumul d'amortissement هو 2520 la valeur d'entrée هو 6000 OK voilà donc les années qu'on a donc نفس la durée اللي عندنا في الاخر c'est bien دوزت عندي نفس الاشهر اللي دوزت عندي الاولى 42 شهر دونك ندير العلاقه ديالي كنلقى 12% 12%. Bien, pour ITMO هي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتياج اوكي دونك سي جامي شفتوها في شي اكزامان ولا في شي كونكور ولا شي حاجه بحال هكا دونك شنو كنقصدوا بايتمو هي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج تو كونسيرنون بيان سور لي ماشين اكسيتيرا لي ماشين اندستريال اكسيتيرا دونك عندكم لو بلان عندكم لو كونت ديالو في بلان كونطابل classe 2 donc هنا la date d'acquisition date d'inventaire cumul d'amortissement et la valeur d'entrée اوكي دونك نفس الحاجه لقينا ثاني 42 شهر الغرض ديالنا من هذا الطابلو هذا هو اننا نبسطو بيان سور دونك لي كريتير لا ليكتور ديال داك ليكزيرسيس سي بيان دونك فوالا ونلقاو النومبر دي موا بيان سور من النهار فاش تشرى حتى النهار ديال لانفونتير هكذا نقدر نلقى لوطو حيت لوطو شنو هو الهدف ديالو هو انني نلقى لا دوطاسيون او زامورتيسمون ديال ليكزيرسيس 2002 اللي هو السؤال اللي غيجي من بعد اوكي مزيان. Très bien. Donc, d'abord, il faut calculer la dotation aux amortissements pour l'exercice 2002. Donc, quand on a un tableau qui a fait 3 ديال colonnes, donc c'est une meilleure présentation. كل واحد شنو كيدير ولكن بالنسبه للاكزامان وهذا دونك باش تكون شويه ديال سميتو دونك حاولوا دراسيو واحد الطابلو بحال هكا فيه 3 ديال لي كولون ايليمون كالكول مونطون او بيان دوطاسيون لاست مونطون كتبوا دوطاسيون ني دو ترا مزيان اوكي دونك بالنسبه للاسمو دونك غندير 30000 دونك ملتيبلي بار 15% ملتيبلي بار 2 sur 12 plus donc ديك لا فالور اللي عندي تما multiplié par 20% multiplié par 10 sur 12 كي اللي غيقول لي هي 3000 درهم منين جبتها وديك 11225 دونك هنا منين جات يعني 112000 باردون 500 دونك منين جات سي بيان دونك غترجعوا معايا ليكزيرسيس فاش غترجعوا معايا ليكزيرسيس غتلقاو باللي قالنا في لي زوطخ انفو في لانفورماسيون كومبليمونتير بيان في لي انفورماسيون ديال ماتيريال اوتياج قالوا لنا بلي لو كونت دو ماتيريال اوتياج فيغور دون لا بالانس افون لانفونتير دونك فوالا دونك يعني عندي 142500 هذه هي لا فالور دوريجين ديال يعني لا فالور دونطري ديال ماتيريال اوتياج من النهار فاش بدات لا سوسيتي حتى ل 2002 اوكي حيت داخله لينا اوكي ولكن بالنسبه لا ماشين اللي شرينا في الاول دونك سميتو هو 30000 درهم يعني لا فالور دونطري ديالها هو 30000 درهم اما ديك يلاه شرينا في 2002 اوكي ديك اللي شرينا في فوالا دونك شرينا في 2002 دونك لو مونطون ديالها هو الفرق يعني غنديروا 142500 غادي نقصوا منها ديك 30000 اوكي دونك هي اللي عطاتني بيان سور ديك لا فالور اللي هي 112500 اوكي دونك غادي نضربها في 20% وغنضربها في 10 على 12 علاش ما ضربتهاش في 12 على 12 ضربتها في 10 على 12 حيت هاد لا ماشين هادي الاخيره شرات بهاد لا فالور ودخلت لينا في مارس يعني في الشهر 3 يعني في لو موا 3 الشهر 3 يعني غادي نديرو ثاني 13 ناقص 3 غتعطيني ديك 10 اوكي من تما اللي جات donc matériel de bureau donc la valeur d'origine multipliée par l'auto multipliée par n sur 12 يعني 12 على 12 حيت دوزات يعني حتى دوطاسيون دونك دوزات عندنا عام ما تباعت ما والو اوكي ونفس الحاجه بالنسبه للموبيلي دو بيرو بيان سور دونك دابا غادي نشوفوا الجورنال دونك غادي نجمعوهم في واحد لو كونت ديال دي او ا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل علاش حيت سو سون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل اوكي فوالا دونك بالنسبه لي كريدي دونك غنديروا امورتيسمون دي زيتمو دي زانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج غادي نحط ديك لا فالور عندي تما و امورتيسمون دو موبيلي فوالا دو موبيلي دو ماتيريال اي ماتيريال دو بيرو دونك بغيت نحطوا هذا لو كونت هذا مزيان بديت دونك ديطايو المسائل دونك انا جمعتهم في هذا لو كونت هذا اوكي فوالا دونك في لي بيلي غادي نكتب دوتاسيون او امورتيسمون pour l'exercice 2002 دابا غادي نشوفوا لو بيلون بالنسبه للبيلون يبان سامبلون سي طري سامبل دونك الفرق ما بين البيلون اللي شفتو العام الفايت يعني اللي شفتو في كونسيبت دو باس باردون وما بين هذا اللي كاين في لانفونتير هو عندنا لاكتيف دو بيلون كيتقسم على 3 ديال لي كولون اوكي كيتقسم على 3 ديال الخانات الخانه الاولى لو بروت من بعد عندي امورتيسمون بروفيزيون عندي لو نيت اوكي دونك فوالا دونك بالنسبه لو باسيف دو بيلون دونك راه ما كتبدلش
Bien, donc غادي ناخذوا le brut, غادي نقسم منه ديك la dépréciation que ça soit probable ou bien réel, يعني amortissement ou bien provision pour obtenir le net. OK. يعني ديما كناخذوا le brut, كنقسم منه l'amortissement و provision, كنلقاو le net. و le net هو اللي كيهمني. OK. Voilà. Donc بالنسبه le brut شنو كنديروا تما؟ هو la valeur d'origine. OK, la valeur d'origine ou bien la valeur d'entrée. يعني التوتال ديالهم يعني التوتال ديال لا فالور دونطري ديال ايتمو راه هو ديك لا فالور اللي شفتو تما اللي هي 142500 وبالنسبه للموبيلي دو بيرو هو 6000 وبالنسبه للماتيريال دو بيرو هو 7200. اوكي دابا نشوفوا واش عندنا امورتيسمون ولا بروفيزيون واش هادو واش سو سون دي زيليمون او بيان سو سون دي ايموبيليزاسيون سو سون دي ايموبيليزاسيون امورتيسابل او نو بيان سور غتقول لي هادشي اللي عندي هنايا سو سون دي ايموبيليزاسيون امورتيسابل يعني ايتمو يعني لي ماشين اكسيتيرا عندنا موبيلي دو بيرو اي ماتيريال دو بيرو. اوكي فوالا الحويجات اللي هما نو امورتيسابل كنطبقوا عليهم لي بروفيزيون بحال لي تي بي بحال لي فون كوميرسيال سي بيان. اوكي داكور دونك فوالا دونك بالنسبه ل لامورتيسمون شنو هو المونطون اللي كنحط تما لو كومول دامورتيسمون من نهار فاش تشرات حتى نهار دانفونتير. اوكي دونك شنو درت انا في هذه الحاله هذه خديت دونك داك لو مونطون اللي عطاوني ديجا هما في لامورتيسمون يعني اللي عطاوني هما في ليكزيرسيس يعني لامورتيسمون ديال الايتمو كتزيد عليها لا دوطاسيون ديال الايتمو ديال 2002 اوتوماتيكمون كتعطيني لو كيمي دامورتيسمون اللي عندي تما. نفس الحاجه بالنسبه للموبيلي دو بيرو ونفس الحاجه بالنسبه للماتيريال دو بيرو. اوكي وكنلقى لو نيت بيان سور ما خصنيش ندير تما لو توتال. اوكي لي توتال ما خصنيش نعمرهم علاش حيت غير سي ان اكسترا دو بيلون. Ok, c'est un extrait du bilan après l'inventaire. C'est le bilan, c'est un bilan après l'inventaire ou bien à l'inventaire. Le 31/12/2002. Ok, donc voilà. Et merci bien pour votre attention. Donc, si vous voulez, bien sûr, donc بغيتو نديرو الحل ديال ليكزيرسيس الموالي دونك طلبوها في الكومونتير ما يكون على الخير ان شاء الله. ميرسي بيان.